اختي عندي واحد السؤال الله يرحم الوالدين. نعم. انا دابا اختي خارجه عام هادي مزوجه وخارجه عام هادي و3 شهور. من دار راجلها. من دار راجلي، وراجلي قال لي واش انت اللي خارجه ولا اختك؟ انا هي اختها يمكن. لا. قالت لي انا اللي أختي. خارجه. حيت قلتي انا اختي خارجه لا. عام. انا خارجه دابا، ها انت خارجه عام و3 شهور. والسيد الراجل ديالي قال لي سيري لداركم بما نلقى شي حل ونجي نديك. شنو هو حل؟ زعما لقى شي حل، ما هادشي اللي قال لي، وخرجت انا من عنده وجيت لدارنا عام و3 شهور، ما بغى يلقى معايا حتى شي حل. من تنهضر معاه تيقول لي سيري للمحكمه. ولكن شنو هو المشكل اللي كاين بيناتكم؟ هو المشكل طرا بيني وبين الام ديالو، الام ديالو تهجمت عليا وصوتاتني وسدت عليا. من جا هو صيفطني لدارنا، قال لي غير سيري، قال لي ما ديري والو، ما ديريها، ما ديري حتى شي حاجة على الام ديالو. وعندك شي وليدات؟ عندك شي وليدات معاه؟ لا، ما عنديش وليدات، ما عنديش وليدات. ومن بريت وداك الشيء بقى يقول لي سيري للمحكمه. شنو بريتي؟ شنو ضرباتك؟ تكرفسات عليك يعني بزاف؟ ضرباتني الام ديالي في رمضان وسدت عليا في البيت، خلات حتى جا ولدها وتحلوا عليا، قال لي سيري لداركم. باش ضرباتك؟ حتى نتفاتني، بقات كضرب فيا بواحد السبرديله، وقال لي هو سيري لداركم تاع نلقى شي حل ونجي نديك. وحيت قلتي لي انا عاد بريت من رمضان، انا عاد لا. بريت. هو قال لي ما ديري حتى شي حاجه، ما خلاني من بريت وداك الشيء دازت واحد 3 شهور. انت باش بريتي؟ هي ضربتك بالسبرديله، باش بريتي؟ مناش بريتي؟ كانت ضرباتني، نتفاتني وجرحاتني من وجهي وداك الشيء. ومن انايا قلت له غندعي وداك الشيء، قال لي لا ما ديري والو، انا غنلقى حل. غنكري لك. من دازت واحد 3 شهور انايا وما درت والو. قال لي سيري القانون. من دعيتو انايا حكمت لي المحكمه. باش دعيتي؟ شنو دعيتيه؟ دعيتو على النفقه. حكمت لي على 8 شهور و7 شهور، حلف عليا قال لهم كان يعطيني، وانا ما عمرو عطاني شي حاجة. وقسم اليمين باللي كان يعطيني. دابا انا بغيت غير نعرف واش هاد الحلف كاينه بصح. واش شنو؟ واش؟ الحلف كاينه، واش كاين الحلف؟ القسم. واش القسم. الحبس؟ حلف هو. الحلف يعني. واش الحبس ولا الحلف؟ والحلف، الحلف. لا، هو لا، كان الحلف الله يعطيني وما عمرو عطاني. لا، هذاك هو اللي كيتحمل المسؤولية امام الله، لان القسم عندنا شي حاجة حنا عندها قيمة كبيره. دابا استاذ هو سمعيني. كيقول لي سمعيني نشرح لك باش تفهمي شنو هو الحلف. القسم عندنا شي حاجة عظيمة عند الله. يعني بحال كتكذبي على الله، كتكذبي باسم الله. يعني اللي كيقسم على الكذوب خصو ما يكون ما تيخافش من الله. وحلف بالله انا إذن هو كنت قال بانه ما عطيت عطيتك، قال بانني عطيتك حتى لشهر كذا، والشهور الاخرين هما اللي ما نفقتش عليك، والمحكمة حكمات عليه باش ينفق عليك داك الشهور اللي كيقول بانه ما نفقش عليك، غادي تاخذي داك الشهيرات. دابا انت راه المشكل دابا ماشي في أنا النفقه. الزوج اللي عندي هو تيقول لي انا غنطلقك وكتسقطي الدعوه، وانا يا ما خرجت من عنده ما جات حتى شي حاجة ديالي، حيت هو قال لي اسيري واش يمكن ليا ولا طلبت لك واش ناخذ داكشي ديالي اللي خليت. شنو خليتي يا لاله؟ خليت حوايج ديالي، داكشي كامل ديالي، حيت انا قال لي في الاخر شحال ندير لك، وانا خرجت في شهر 3 ما لا. دار معايا حتى شي حل، عام و3 شهور دابا وانا خارجه. هو المحكمة الا قلتي لهم راه عندي حوايجي غتحكم لك المحكمة بحوايجك، ولكن هو عندي حوايجي، خليت حوايجي. واسمعي، سكتي شوية، سكتي شوية، سكتي شوية. كتسمعي؟ كتسمعي. يلا، واسمعيني. دابا اللي خصك ديري اولا، واش هاد السيد باغا تبقاي معاه؟ جاوبيني. لا، انا ما باغيش نبقى معاه، هو مزيان. كيقول لي سيري طلبي الطلاق. انا عندي وعينا بنتي باش نشرح لك وصافي، غير جاوبيني غير على السؤال ديالي باش نشرح لك، باش تعرفي شنو الحوايج اللي عندك مزيانين والحوايج اللي خايبين تردي بالك منهم. دابا انت الا مشيتي درتي الطلاق، شحال انت مزوجه به؟ عامين؟ عامين دابا. هاد السيد ديالك فاش خدام؟ خدام sécurité. شحال كيتخلص؟ 2000 درهم. كاينه 70. 70000 ريال. هذا خدام مع شركة كتحترم القانون. مزيان. هاد 70000 ريال يعني الا مشيتي انت طلبتي درتي دعوه وبغيتي تطلقي، المحكمة غادي تحكم لك بثلاث شهور ديال النفقة وثلاث شهور ديال الكرا. وصافي، زائد النفقة اللي كتسالي لي دابا اللي راكي دعيتي عليها وحكمت المحكمة بها. وديري دابا هو أنا وخليني نكمل، خليني نكمل. ما طلبتش الطلاق، هو اللي قال لي غنطلقك. يا ودي خليني نكمل لك. انت كتسمعي ولا ما تسمعيش؟ كنسمعك استاذ. نكمل لك الهضرة ديالي، ولا لقيتي الجواب ديالي شي حاجة ناقصه سوليني ونجاوبك. واخا استاذ. وإلا مشى هو اللي طلقك غادي تاخدي 3 شهور ديال العدة ديال الكرا و3 شهور ديال النفقة، وغتحكم لك المحكمة واحد 100,000 ريال تعويض المتعة. واحد 100,000 ريال، 150,000 ريال تعويض على المتعة. ياك فاهماني اش كنقول دابا؟ كتفهمي اش كنقول؟ كنفهمك. اذا لا طلقتي انت غتاخدي غير 3 شهور ديال الكرا و3 شهور ديال النفقة، ولا طلقك هو غتاخدي 3 شهور ديال الكرا و3 شهور ديال النفقة زائد واحد 100 ولا 150,000 ريال ديال المتعة. زائد هاد النفقة اللي حكمت عليها المحكمة، اللي حكمت المحكمة باش يخلصها لك. دابا انت اللي تتختاري واش هذا الراجل هذا مازال تعاشريه وتجلسي معاه وديروا معاه وليدات وتكملوا حياتكم، غادي تصبري وتهزي راسك وتمشي لعند راجلك. الا عرفتي غتمشي تكرفصي وغادي تاكلي الدق وغادي يعنفك وما غاديش يدير لك دارك حيت ما يقدرش يخرج من دار مو، وما كاين عشرة مع هذا السيد وما كاين مستقبل مع هذا السيد وما يمكنليش ندير معاه الوليدات، غادي تجلسي تشاوري مع امك وباك وقول لهم شنو رايكم، واش نطلق؟ الا طلقت شنو غادي ناخذ في المحكمة وشنو ما غناخذش. صافي. يلا دابا عندك شي سؤال اخر؟ لا شكرا. يلا، الله يعاونك. مرحبا.